زين عموري، انت شنو تريد تتزوج يعني؟ هي واحدة. زين، واذا ما اقبل اني؟ اذا انا ما اقبل؟ لك بجد وحدة ايش بيك هالطول هيجي. اي بابا، انا اشتري لك الالعاب وهاي وخلي نروح زواج، يعني ما نزوجك. ما نتزوج. ها؟ نتزوج. تتزوج؟ ايه. احنا ما بدك تتزوج. مو صحيح. وين اوديها؟ وين اخليها؟ تنام يمي. يمك؟ إيه. لا بابا، انت صغير بعدك. هي صغيرة. ايه؟ لا، تنام. انت تحبها؟ ايه. من هي هي؟ انا رنا. وين بيتهم؟ بعيد. اذا مو خاف ما تحبك هي. ما تحبني. هي قالت لك انا احبك؟ وانت تحبها؟ ايه. خابرتها؟ ايه، لا، ما خابرتها، هي جت علي من اليوم من كان بيتنا قديم قالت لي انا احبك. وانت هسه تتزوجها؟ ايه. بس بابا بعدك صغير انت. صغيرة ايش بيك؟ هي صغيرة؟ ايه. انت شو تريد؟ انا صغيرة. تتزوج؟ ايه، وهي صغيرة. بابا ما يصير انت تقول اتزوج، انت بعدك صغير. لكن صغيرة. خلي يروح عن موضوع الزواج، عوفه. ايوه. شو تريد شو تريد؟ أتزوج. تتزوج؟ لا حبيبي، خلي يولي الموضوع، عوفه. شو تريد حبيبي، شو تريد؟ بابا شو شو اسوي انا؟ شو اسوي؟ أنا شو أسوي هسه؟ جيب لي واحد. شو تريد؟ شو تريد؟ يعني شو تريد؟ شو تريد؟ شو تريد؟ بس قول لي شو تريد؟ أتزوج. واذا ما زوجك شلون؟ اذا ما خليك تتزوج؟ أنت يعني هذا واحد بالشارع، ما علينا بيه. آه. اذا انا ما قبلت اتزوج شلون؟ تقبل؟ لا، ما اقبل. لا. شو تريد؟ شو تريد؟ بس قول لي شو تريد؟ شو تريد حبيبي؟ انا احبك انا، شو تريد انت؟ تتزوج؟ وما عندي وحده اجيب لك اياها، ازوجك اياها. ما اعرف وحده، ما اعرف وحده انا. انت دليني على وحده اجيبها. من هي تحبها؟ تحب من انت؟ رنا. رنا؟ من وين دل بيتهم؟ بعيد، يقول لي. مو خاف ما تحبك. ما تحبني. وانت خاف ما تحبها. أحبها. وتتزوج. يعني روح على بيت على اهلها، قول لهم؟ أي. على ابوها وامها؟ أي. نعطيهم فلوس؟ أي. وخاف تضوج من عندها انت بعدين. لا، ما ضوج. مو هي خاف تجي هنا تضوج وتبسطها انت. لا. يعني ما يخالف، انا اقبل.